صباح الخير للجميع. هناك الرسائل تصلنا، يطلبون في أسعار الأقفاص الجديدة اللي وصل. ها هي الأقفاص، هيا سنبدأ من هاي القفص. ارتفاع مترين، ارتفاع الطول متر و10، يعني يصير 55 55، أو نطلع الحاجز ويصبح 110. من حتى نشوفها هاي القياس أيضا منا لهنا 35، كلها 35، والسعر $300. هاي كلها كامل من المجاسم والمن أو مشربية والمأكلية، كل واحد معاه 2، وطبعا مع 4، كل قفص وياه 4. الورق 50 متر، وهاي على مود الريح سحبناه حتى ما ينشق. يجي كلها قياسي، فيها بها هاي للعشاش خارجية، وهاي موديل آخر مكون من 16 قفص. المربي يستخدمها حتى يكون الارتفاع 200، الطول متر وستة وثلاثين، 30 سنتيم، كلها 35، العمق كلها 35، والسعر $33. هاي كلها مكمل. وهاي المواد، هاي المواد، هاي القفص لا يوجد فيه الأعشاش خارجية، لأن المربي يقدر يستخدمها للذكور أو إناث، وبعدين يقدر يستخدمها للتزاوج ك8 أقفاص أو كقفص واحد للفراخ. كلها موجود. أيضا أوراق. وهاي موديل آخر، الارتفاع مترين والطول 110، سعر $310. هاي أيضا موجود الأعشاش خارجية، يصبح تقريبا كل قفص 43 سنتيم، يقدر المربي يستخدمها كأقفاص فردية أو الفراخ، أيضا نفس الشيء. وهاي موديل آخر، الارتفاع 200 سنتيم والعرض 90 سنتيم، يصبح كل قفص 45 45، ويصبح لوحده إذا طلعنا الحاجز يصبح 90 سنتيم. وهاي أيضا موجود أعشاش خارجية، كل قفص معاه، كل قفص معاه، مأكليتين. وشكرا.